السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل برضه على الديريفيتيفز. اوكي، طبعا احنا قلنا المرة اللي فاتت ان احنا بنعمل ديريفيتيف لكل ترم لوحده واللي بيفصل ما بين كل ترم وترم بلس ماينس ايكوال. طيب يعني مثلا لو كان في ان هو بينهم ملتبلاي ما ينفعش نعمل ديريفيتيف لكل واحد لوحده؟ لا مش هينفع طبعا. طب لو بينهم ديفايدد مش هينفع طبعا. اوكي، يبقى عندي ان هو بالنسبة لما يكون بينهم ملتبلاي او ديفايدد يبقى لازم ان هو ناخد الرولز بتاعتهم نتعامل معاهم ازاي. فدي الرولز بتاعت البرودكت والكوشنت. اوكي، تعالوا نذاكر الرولز دي كده مع بعض ونشوف الرولز ديت ازاي هنتعامل معاها وناخد اكزامبلز على كل واحده فيهم كده ونشوف هنتعامل معاهم ازاي. اول رول ان هو بتقول لي لو بينهم برودكت بينهم ملتبلاي اف اكس عباره عن برودكت اوف جي اوف اكس اند اتش اوف اكس، يبقى اف برايم يعني الديريفيتيف بتاع الفانكشن دي يبقى عباره عن مين؟ second function times derivative of the first plus the first function times derivative of the second. يبقى second times derivative first plus first times derivative second. اوكي، ده لو بينهم multiply. For example نقول مثلا f of x equals x plus 1 times x power 2 plus 3x minus 1. يبقى both brackets بينهم multiply، يبقى ال f prime يعني عملت derivative عملت d by dx on both sides equals the second function x power 2 plus 3x minus 1 multiply derivative of the first derivative x power 1 1 plus derivative 1 0 يبقى 1 بس plus first function x plus 1 times derivative second x power 2 its derivative 2x plus 3x its derivative 3 minus 1 its derivative 0. يبقى كده احنا عملنا الديريفيتيف وجبنا الاف برايم اللي كنا عايزين نجيبها. في ناس تقول طب انا ممكن اعمل مالتبلاي وبعد كده اعمل ديريفيتيف، صح، بس مش الاوبشن ده مش هيكون متوفر عندنا في كل بروبلمز. بمعنى لما يجي يقول كده اف اوف اكس ايكوالز سكوير روت اكس باور 2 بلس 5 تايمز سكوير روت اللي هي الكيوبيك روت بقى اكس باور 3 ماينس 1. هنا طبعا مش هينفع نعمل مالتبلاي بعد كده نعمل ديريفيتيف، هنضطر عشان نجيب الاف برايم نستخدم الرول بتاعت البرودكت اوف تو فانكشنز. اوكي، فطبعا f of x equals كلنا عارفين سكوير روت ده باور 1 هاف والكيوبيك روت ده عباره عن باور 1 ثيرد. وطبعا هنأجل بقى الكلام على الفورم ديت لغايه لما ناخد الباور رول، ازاي نعمل ديريفيتيف براكت لما يكون عليه باور. اوكي تمام كده يا شباب. طيب ده كده خاص بالبرودكت رول. نيجي للكوشنت رول. الكوشنت رول طبعا المره دي الاف اكس هنا عباره عن كوشنت اوف جي اند اتش. اوكي، يبقى الاف برايم عباره عن مين؟ الدونيتور، الفانكشن الموجوده في الدونيتور تايمز ديريفيتيف الفانكشن الموجوده في النوميريتور ماينس، كان في البرودكت كنا بنستخدم بلس، ماينس ايه؟ ماينس العكس، بمعنى الفانكشن الموجوده في النوميريتور تايمز ديريفيتيف الفانكشن الموجوده في الدونيتور. كل ده اوفر اتش اوف اكس اللي هو الدونيتور، بس هنحط عليه باور اوف 2. الدونيتور عليه باور اوف 2. طيب نوضح ده اكتر باكزامبل برضو. f of x equals x power 3 minus 1 x power 2 plus 5. يبقى f prime equal ايه؟ النوميريتور x power 2 plus 5 times الدومينيتور اللي هو x power 2 plus 5 times derivative النوميريتور 3x power 2 derivative 1 0. بعد كده ماينس النوميريتور بقى زي ما هو x cube minus 1
times derivative الدومينيتور derivative x squared 2x plus derivative 5 0 زي اللي over الدومينيتور باور 2. ودي طبعا كده الكوشنت رول. دي كده مين؟ الكوشنت رول. اوكي. example تاني f of x equal x power 3 plus 7x minus 1 x power 2 plus 2x plus 1. يبقى f prime equals a denominator x squared plus 2x plus 1 times derivative in numerator يبقى 3x squared plus 7 minus in numerator x cubed plus 7x minus 1 times derivative denominator x squared gets derivative 2x plus derivative 2x 2 derivative 1 0. ما ننساش over x squared اللي هو الدومينيتور 2x plus 1 power 2 denominator power of 2. طيب بالنسبة example كمان x plus 5 root x times x power 2 plus 6 cubic root of x. المرة دي both brackets بينهم multiply يبقى كده هنستخدم product rule. بس محتاجين نعمل نيو لوك بس كده عشان تبقى عملية الديريفيتيف بالنسبة لنا سهلة. طبعا انتوا عارفين السكوير روت ده كأنه باور 1 هاف وهنا اكس سكويرد بلس 6 برضه الكيوبيك روت ده كأنه اكس باور 1 ثيرد. يبقى f prime of x equals يبقى second function x squared plus 6x power of 1 third multiply derivative first derivative x power 1 1 plus derivative 5x power 1 half 1 half times 5 5 over 2 وهناخد إكساية من ال x power 1 half times d over dx هيكنسلوا مع بعض يبقى لي كام إكساية؟ ده هي x power 1 half لما آخد منها إكساية يبقى فضل معايا x power negative 1 half plus the first function times derivative second x power 2 it's derivative to x third 1 third times 6 2 وهناخد إكساية من x power 1 third يفضل x power of negative 2 thirds ومعنى إن أخدت إكساية يعني هعمل باور بتاع x minus 1. يبقى هي ديت ال f برايم بتاعتنا. أوكي تمام. ناخد بالمرة الباور رول.
اوكي، هنا بيقول ايه برضه composite function. composite function ديت هتبقى عباره عن function inside a function. يعني هنا بيقول لي f of x equal g of x power n. اوكي، فالاف برايم هتبقى ايكوال ايه؟ يبقى الباور اللي فوق براكت تايمز الكوفيشنت اوف براكت يبقى n، والبراكت زي ما هو هنعمل الباور بتاعه ماينس 1 تايمز جي برايم اوف اكس تايمز جي برايم اوف اكس، يعني ديريفيتيف اللي جوه براكت. فور اكزامبل عشان برضه يبقى الموضوع اوضح بالنسبه لنا، f of x equal 3x باور 2 بلس 5x او 5 بس باور اوف 7، وعايزين نجيب f برايم. يبقى f برايم اوف x equals ايه؟ يبقى هنا الكوفيشنت بتاع براكت 1 7 تايمز 1 7، براكت زي ما هو بس هنعمل الباور بتاعه ماينس 1. اوكي، يبقى باور 6 تايمز ديريفيتيف اللي جوه براكت 3x سكوير، الديريفيتيف بتاعها 6x، ديريفيتيف 5 0، يبقى تايم 6x. طيب واحدة كمان f of x equals 5x باور 4 بلس 7x باور 2 بلس 8 باور 4، يبقى f prime of x equals 4 times 5 20، والباك كله زي ما هو، بس اللي هيحصل له ان الباور بتاعه minus 1 يبقى باور 3، بعد كده تايمز derivative inside the bracket يبقى x باور 4 derivative بتاعها 4x باور 3 بلس 7x باور 2 بالدerivative بتاعها 14x derivative 8 0. اوكي تمام. واحدة كمان نقول مثلا f of x equals 3x power 2 plus 1 power 5 times x power 3 minus 1 power 4. طبعا واضح جدا ان انا هيبقى معايا التولز هلعب بيهم product tool وpower او composite function. اوكي، فمع product tool نفتكر مع بعض كنا لسه بنقول من شويه second زي ما هو derivative first يبقى 5 times 3 15، وبراكت زي ما هو x باور 2 بلس 1 بس الباور بتاعه minus 1 times derivative inside the bracket derivative x square 2x derivative 1 0، بعد كده بلس الفيرست زي ما هو times derivative second 4 times coefficient 1 يبقى 4، البراكت زي ما هو سام باور بتاعه minus 1 بقى باور 3 times derivative inside the bracket يبقى 3x باور 2، وبعد كده نعمل simplify زي ما احنا عايزين. اوكي يا شباب، يبقى ده كده الباور رول بتاعي. كده ممكن نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اشوفكم المرة الجاية ان شاء الله.